روجت المناطق. السياحه، روجتها بالعدسه تاعي. بالمقوله تاعي كيما نقول لك: اعزف على اوتار تراث بلادي بعدستي. دوكا كل واحد فاش يختص في ال domaine، انا كمصور كيما نقول لك نمد الصورة تاعي نهيها للشخص هذاك باش يشوفها. والحمد لله شغل التصوير تاعي كيما يقول لك لقى اقبال بزاف للناس هذه، ولات كي تشوف الصورة هذه يقول لي وين. وين. كي تلقيت هذه الاسئلة بزاف، شو وليت ندير؟ وليت نخدم بطاقات فنيه. المكان اللي نزور نخدم عليه بطاقة فنية باللغة العربية وباللغه الانجليزية باش يفهمني حتى الاجنبي يفهمني ونعرف ببلادي. بدات المشوار، بديتها من بوسعاده وخرجت كيما يقول لك الولايات. حاليا راني داير 40 ولاية ومازال القادم افضل. D'accord، وكيفاش صح لازم نعرفوا كيفاش تساهم الصورة في التعريف بالمناطق، كيفاش لازم يكونوا معايير الصورة باش نمدوا الجمالية تاع المنطقة؟ دركا هي كيما يقول لك العدسة هي تكون لك الصوره، وينما تكونها كيما يقول لك بالجمال الطبيعي اللي راح تتصورها هي. من مثال عندنا شلالات مطحنه فيريرو، عندنا مدينة العليق، عندنا جبل مساعد كيما يقول لك غابه، هذيك نكونها له انا كصوره. وليت زدت اضافات اخرى، عندي زميلي يقولوا له مراد زياني، سفير اللباس التقليدي النائلي. ثم زاد شغل الرواج تاع الصور زاد كيما يقول لك يا ودي دار ضجه كبيره، ولينا نصوروا في المنطقه، في نفس الوقت نعرفوا بالتراث. ومشينا مع بعضنا من بوسعاده وجينا خارجين، زرنا مدينة ولاية بجايه، ايضا لبسنا لباس تقليدي النايلي تاعهم، نعرفوا كصوره. نعرف لهم كيما يقول لك في الجبين كي شغل كل حاجة نفصل لهم بالتدقيق. بالتدقيق.